سيادنا، السلام عليكم، وكنتمنى الجميع يكون بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا، هذه الشقق اللي جبناهم لكم في ولاد وجيه. هاد الشقق هادو اللي راهم متكونين من ثلاثة ديال الغرف، صالون، séjour ودوش مع تواليت. هادو راهم كاينه في ولاد وجيه، يعني قراب للطوبيس 12 terminus. وكيف ما كتشوفوا معنا، يعني la finition فيهم نقيه، مضويين، كاينه فيهم اللي واجهتين وكاينه اللي واجهه واحده. هادو مكونين من أربعة ديال الشقق في l'étage الواحد، والمساحات كاين اللي كتراوح حتى ل 86 متر. وهادو راه ابتداء من 56 مليون. وكيف ما كتشوفوا، فيهم كراج الطوموبيل وفيهم المصعد، وهادو راهم تقريبا جاهزين، لان بقى ال sanitaire يركب وشي بريكولات على، يعني تقريبا مدة الاشغال فيها تقريبا شهر هكا يعني وتكون جاهزة بالكامل. بالنسبة للاوراق ديالها راهم خارجين، يعني حتى اللي بغى يحجز يعني راه ممكن انه يتكاتب، لان مسجله محفظه. كيف ما كتشوفوا، la cuisine اللي غتكون équipée راكم غتشوفوها معنا، la cuisine اللي راها مجهزه، وثلاثة ديال الغرف والبالكون. يعني صراحة شقق هائلة، واللي أنه بغى يشوفهم غيعجبوه أكثر من la vidéo، وأن la vue ديالهم، يعني الطلة ديالهم تطل على ساحة جردة، يعني حتى la vue أنك تسرع عينك. هنا فين غيكونوا البلاكارات، والبلاكارات العود عود chêne مزيان. كنتمنى اننا نكونوا كنوصلوا لكم كل شيء كيف ما كتمناو، وما تنساوش ديروا abonner وتضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم كل جديد، والسلام عليكم.